محمد بن سبيل لديه قصيدة عاطفية فليتفضل. مساكم الله بالخير جميعا. الحقيقة أتمنى من الوقت يسعفنا نقدم أكثر من قصيدة. ذيك الوقت الاختيار صعب وأقدم لكم قصيدة غزلية أرجو أن تحوز على رضاكم. لا لا تقولين أنت حبي بدنياي، لا لا تقولين أنت حبي بدنياي، لا لا تزيدين الجروح العطيبة. قولي نسيتك، قولي نسيتك جافني وانس ذكراي، خليني أنسى حسرتي والمصيبة. وقولي لي أنت العام شفي ورجواي، واليوم وجدي خف ما ينحتي به، يكود يقنع وابتعد عنك برضاي، ويصير مالي في حياتي حبيبة. لا تزعلين، لا تزعلين أرجوت من عظم بلواي، أسمعت يا روحي هروج عجيبة. أحاول أسلى ماري صعب سلواي رغم أني أدري بالظروف الصعيبة، أحاول أسلى ماري صعب سلواي رغم أني أدري بالظروف الصعيبة. بيني وبيني حالة وعدات وعداي، ولاني قريب لك ولانتي قريبة. بيني وبيني حالة وعدات وعداي، ولاني قريب لك ولانتي قريبة. لا عاد تنتظرين للحي ملفاي، ما دام صرتي لابن عمك خطيبة. أنا عزيز النفس والعز مبداي، وجرح الهوى مخفيه محدن دريبة. يشهد لي اللي عالم في خفاياي اني شريف القف ما جيت ريبة. يليتهم يدرون هو ليه مسراي، هو ليه سلوة خاطري في شعيبة. بالوادي اللي فيه ذكراي وغناي هو سلوة الخاطر ولا ينصخيبه. يا للأسف يا للأسف كنتي حياتي ومعناي، من قبل تعطين ابن عمك غصيبة. وكنتي ولازلتي شق النفس ومناي، بس اجتماع الشمل ما عاد ليبه. حتى ولو قلتي بربك وش الراي، الراي كل إنسان يقبل نصيبه، لكن يعين اللي له أمري وشكواي ولشارة العشاق هذه غريبة. السلام عليكم. شكرا للزميل الشاعر محمد بن سبيل.